شحيمي بيبرد من المولات للمستشفيات وصولا لبيتك. كيف يعني؟ شحيمي عنده كل الانظمه اللي خاصه بمجال التبريد. طب شو الفرق بين انظمه التبريد الكبيره والصغيره؟ حاشرح لك. واحد من الانظمه الكبيره اللي بتستخدم هي نظام الفي ار في سيستم. هذا اللي بيتم استعماله بالمولات والمستشفيات. صح 100%. والمدارس والجامعات والمؤسسات الدولة. المميز بهذا السيستم انه ممكن وان اوت دور يونت يركب عليها مالتي اندور يونت. يعني ما ضروري اعجق السطح. 100%. شو الماكسيموم التركيب والتبريد عندكم؟ 4-5 طوابق؟ هاد ممكن نحن نغطي 10 طوابق، 11 12 13 قد ما انت بتعلي نحن بنكبر. للبيوت عندنا نظام سبليت سيستم. هذا بلاقيه باي بيت. طبعا ببلش معك من قياس 9000 ل 24000 BTU، بيتم اختياره حسب حجم الغرفه. مع شحيمي ما بخاف على برداتي. 100%.